Bon، السلام عليكم. Bon، عندي واحد ال message باغي نرسله للمشجعين تاع المنتخب الوطني، هادو المشجعين الجدد من 2019 روح ما يعرفوش البولا مساكين. كاين بزاف مساكين ماني نشوفهم في les commentaires، في les messages، ويرسلوا لي كنتو contre بالماضي. Bon، كرة القدم رياضة تعترف بالارقام بالانجازات، صح. بالماضي دا كاس افريقيا 2019، خرجنا معاه وفرحنا وقفنا معاه. كاس افريقيا الزوجة خرجنا بنقطه، وهذه خرجنا بنقطه، يعني من اصل 18 نقطة خرجنا بنقطتين، كارثة كبيرة هذه، فاهمني؟ صح. ال message زوج لهذوك الناس اللي راهم يرسلوا حنا ماشي بريزيل وماشي الالمان، هذيكو 92 خرجنا، 94 ما كاليفيناش، 96 نيشان عندكم الصح في هذه. حنا زعما بصح كاع مدربين الاخر استقالوا، اللي يغلط يخرج منهم. سعدان، سعدان اهلنا Coupe du monde، كاس العالم، وصل demi-finale تاع Coupe d'Afrique وخرج قدام مصر، وشوفنا الخرجه تاعها كي دايرة. كي كملت خويا خرج normal، زعما هذه كرة القدم. غوارديولا وما ادراك ما غوارديولا، في البارسا صنع لهم منظومة تمشيو بها 10 سنين، عام واحد ما دارها الشباب اقالوه. مورينيو كذلك، مورينيو منا 4 سنين شافوا خويا الحياة ماشي للبيع، ما تعجبش تربح سرحه. زيدان كذلك، زيدان جاب لهم trois Ligues champions. انشيلوتي ثاني كي غلط حاوزوه وجابوا واحد في بلاصته، عاود هذاك الاخر ما صدقش، عاود سموه، عاود جابوا زيدان. ها النتيجة ما فيها والو هذه، زعما اي واحد، هذه كرة القدم تعترف بالارقام. بالماضي 2019 داها، خلاوه اخرج من Coupe d'Afrique الزوجة تاع الكاميرون، عطاوه فرصة اخرى. Coupe du monde ما كاليفيناش امام اسوأ منتخب، امام اسوء كاميرون في تاريخ تاع كاميرون، هذيك هي l'équipe السيئة كاع في كاميرون كاع، ماشي équipe، خرجنا منها. وكانكم تقولوا على تاع بكري تاع 96 98 2000 2000 كان يطلعوا 16 فريق، راك فاهمني؟ 16 فريق، ما كانش كاينه جيبوتي وموريتانيا، هادو ما كانش يكحلوا، هادو ما كانش يلعبوا même pas تصفيات كاس افريقيا، ما كانش يلعبوها، ما كانش كاليفو في ادوار تمهيديه ويخرجوا. ودروك زعما والناس هي تقول زعما باللي بالماضي ما كناش نكاليفو Coupe d'Afrique، نكاليفو بالدراع. محمد، في الثمانينات كاين يطلعوا 8، دروك راهم يطلعوا 9 Coupe du monde، كاين يطلعوا 8 Coupe d'Afrique. دروك هاد الوقت رانا فين 9 Coupe du monde، يعني دروك هي ساهله بزاف، راكم فاهمين؟ يعني بكري كانت واعرة ثاني، يعني تصفية تاع كاس افريقيا تقعد تطيح مع السينيغال، تقعد تطيح مع مروك، تقعد تطيح مع مصر. في الاخر déjà في التسعة في التصفية تاع 2000 طحنا مع تونس. دروك لا، دروك خويا طيح مع جيبوتي زعما تطلع à l'aise، تربح جيبوتي aller-retour، تجيب موراها الصومال aller-retour، ça y est، ياك سمو هي 12 points، يطلعوا زوج زعما ماشي. و Coupe du monde تصفية تاع كاس العالم غير الاخر غير تاع 2018 طحنا مع السينيغال، طحنا مع كاميرون وطحنا مع نيجيريا وزامبيا، ثلاثة ابطال افريقيا في النسخ الاخيره، راكم فاهمين؟ راهي سهلة بزاف التصفيات. يعني بالماضي ما يخليكمش بالنتائج تاع هادو اللي داروا. اللي يعرف بولا يفهمني، واللي ما يعرفش خويا ربي يعاونه، والسلام عليكم.